Hello مرحبا بالشباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. معكم اخوكم عليكو، ورجعنا لكم مقطع جديد شباب. معي بال Discord story الحلو، وابن خالتي عزيز موجود معي شباب. نزلت الحاضنة شباب، كثير متحمس للحاضنه مثل ما انتم شايفين شباب الحلوين. الحاضنة نزلت شباب، وين الحاضنة؟ وين الحاضنة ال M4؟ well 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 شباب، شباب شو هاي؟ شو هاد؟ Damage، damage فيها damage وسرعة. هي الاغلى وحده فيها damage وسرعة شباب. ويلي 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 ويلي، لا يا ربي مستحيل، لا يا ربي زنجبيل، لا مستحيل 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 story مستحيل، لا wow مستحيل، لا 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 story مثل ما انت شايف. يلا بلش story، متحمسين كثير. Okay خاصياتهم شباب مثل ما انتم شايفين. الخاصية الاولى شباب عندنا فيها 1 damage وسرعة وقلة ال كيف اقول لكم يعني. شوف هي في شيء غريب لما تستعمل السلاح هذا بهي، في شيء غريب يعني بهالسلاح، يعني لما تستعمله في شيء غريب ما بعرف، لما تضرب او بعرف لما تضرب على العدو بتطلع هيك الشغلة غريبة عجيبة. هذا فيه 1 ضرر و2 سرعة، هذا فيه 2 ضرر والمدى بس ما فيه سرعة. بيض، اكون صريح معكم شباب، كل سلاح ما فيه سرعة وما فيه هذاك بيض. هذا فيه الدقة واختراق الدرع وبيقلل لك السرعة بالتحرك. الاخضر شباب، الاخضر فيه المدى شباب، اكون صريح معكم على الاخر، الاخضر فيه المدى وفيه اختراق الدرع. Okay حبايبي الكرام، هذا هو ال top بكل صراحة شباب. معنا 13 جوهره شباب، ولا مو 13 جوهره، ايه 13 جوهره، 13 حجر حجر، ومعنا 14 40 بطاقة، ومعنا 3000 الماس، معنا 3000 الماس، الماس حبيبي. لا يا ربي مستحيل، لا يا ربي مستطيل. تحياتنا لاترو، تحياتنا لهوب جاسم، تحياتنا للكل، لا امير امير امير، تحياتنا لكلهم حبايبنا. يلا شباب نقول بسم الله ونضرب باول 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 ضربه بحظ اترو، بحظ اترو وال team تبعه. Okay نقول بسم الله. اول 5 ضربات. ها ها حسين، شوف شوف البث على ال Discord. اول ضربه لعيون السكوادات. لا يا ربي مستطيل، لا يا ربي زنجبيل، مستحيل. حظك حظك تعبان، حظك تعبان كثير. لا مستحيل مستحيل مستحيل. حظ story، حظ story، نضرب خمس ضربات لحظ story. يلا نشوف، let's go. Skip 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 skip، اضرب skip. لا لا مستحيل. حجر حجر، حظك حجر يا story، حجر حجر اصفر. لا مستحيل مستحيل. Story story اخذ الاولية. يلا هاي نضرب شباب 5 ضربات لعيون حسين. حسين عم تسمعني؟ هاي لعيونك، شوف حظك. يلا ابو جاسم، يلا نشوف. يلا لا بيض بيض بيض، حظك بيض بيض. حسين حظك بيض. لا حسين اطلع من ال Discord، حسين اطلع، روح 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 روح، خليني اطلع من اسمعوا اسمعوا شباب اسمعوا. هالمرة حظك، نضرب حظ عزيز لنشوف. حظ عزيز، نضرب شفة متى. متى حظي، حظي بيض. حظك بيض، حظك بيض عزيز. ما في ولا بطاقة ولا mask، ما في mask. خلصوا الالمازات، ما عاد عندنا من الالمازات. مين معنا؟ مين معنا كمان بال Discord شباب؟ مستطيل زنج. هاي العيون ترى زلمة نعمل وحده skip. لا مستحيل، حجرتين حجرتين مستطيل زنجبيل. طب ماشي شباب، خلي تضرب ضربت لعيونكم. هل خليها حظ عليكم please، الله يخليكم. 5 ضربات لحظ عليكم. حظ عليكم بيض، عليكم بيض. صار دوري ابو جاسم. ليش ابو جاسم؟ هي وحده لعيونك ابو جاسم. ابو جاسم حظك بيض ابو جاسم. اضرب وحده وحده، بدك 5، نضرب لك 5. يلا نشوف، شوف حظ. Skip skip. حظك بيض، حظك بيض. مستطيل زنجبيل زنجبيل. نضرب 5 كمان، 5 لفات. يلا mask. اي لا ما جانا ال mask لحد الان، ما جانا mask. يعني على شكلكم خلاص بلا هبل. اوه حجر mask mask. لا اسطورة، لا اول mask. لا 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 هكر انت، لا هكر. لا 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 هكر. لا مستحيل مستحيل مستحيل. هكر هكر عم يقول هكر. ابو جاسم هكر، ابو جاسم. هي وحده لعيون ابو جاسم، هي لعيون ابو جاسم. يلا يلا هي لعيون ابو جاسم. يلا يلا ابو جاسم هي لعيونك، اذا عم تشوف رح تشوف يعني ان شاء الله تشوف الفيديو. وفي الشباب ايوه. ابو جاسم حظك، ابو جاسم حظك بيض. لا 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 لا، ولا مرة، وهي آخر مرة. عليكم. ولا مرة، عليكم. وآخر مرة. عليكم. ها وي عليكم. أيوة أيوة. ليش تسوي لي story مرتين ثلاثة ولا طرزان مرتين ثلاثة واني لا؟ ليش؟ ها؟ حظك بيض يا البيض. يلا. ما انت هي هي لا لا، هي لا، ضربة لا. لعيونك، هي ضربة لعيونك. روح روح، معنا 2300 الماس. الماس skip. حجر حجر. طلع حجر. يو wow، حظه اسطوري. لا يا ربي، زنجبيل. لا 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 لا, لا. يلا. okay شباب، okay حبايبي، معنا 18 حجرة ومعنا 11 ذهبية وواحدة قناع. okay واحدة قناع، واحد قناع، بقي عنا 2300 الماس شباب. خليه اضرب وحدة بوحدة بحظي، الله يخليكم. يلا نشوف، بسم الله. يلا. صورة، مش قلت لك صورة؟ صورة، ما في صورة، ما في شيء. حظ بيض شباب، ما اعرف شو عم بيصير. خلينا نضرب حس كاوا، نضرب حس كاوا. شوف هي العيون كاوا. حس كاوا بيض، حس كاوا بيض. حظك مثلك. كاوا بدك، حظك مثلك. شباب شو نعمل؟ جاسم، وحدة لعيون المتابعين. يلا هي، لا هي لعيون المتابعين، نسينا المتابعين. لا يا ربي زنجبيل، طول بالك. متابعين، ايوه متابعين، متابعين حجر، متابعين اعطونا وحده بطاقة please. بدنا البطاقة. ما يصير، ما يصير، ما يصير، ما يصير، مستحيل. اجى دوري، اجى دوري، اجى دوري عليكو، اجى دوري. تفضل حسين، هي لعيونك، روح. حسين حظك بيض. لا حظي، حظي حظك تعبان، حظك تعبان. يا حسين اطلع برا الديسكورد يا زلمة. بلا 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 شيء، بلاش تعصب انا يا زلمة، خلص. بس واكسر الشاشة ويلعن ابو الحاضنة على ابو الحاضنة. بحط story، بحط story علوش، انا حظي نار. هاي لعيونك، هوبا! لعيون مين؟ لعيون ستوري. اول قناع. ملك، ملك الحظوظ ستوري. لا زنجبيل، زنجبيل. ستوري قول له ابلع، ابلع ستوري. هي لعيونك ستوري، هي لعيون مرة ثانية ستوري. ستوري اطلع برا الديسكورد. عمورة، عمورة، ما عزينا عمورة الملك. ما يصير، ما يصير، ما يصير. عمورة، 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 ما سمعنا عمورة. عمورة هي لعيونك، عمورة هي لعيونك اخوي، هاي اخر ضربة لعيونك. ولك انا بدون ما احكي لك بعرف شو راح يطلع لك، راح اطلع لوحدي من الديسكورد. جبنا اثنين بطاقات، بقى عنا 5 بطاقات، بقى عنا 5، كمان 5 بطاقات. ها؟ لا تسوي skip، خليه تضرب الحالة، خلي اللفة تلف الحالة. اذا ما جبته يلا هي اللفة، هي انا ادعيك على room TDM. هيك راحة راحة بالصبر. ايوه قناع واحد بدنا شباب، قناع واحد. يلا قناع. ما في قناع. لا يا ربي زنجبيل، لا يا ربي مستطيل. يلا معنا بطاقة واحدة الشباب، يمكن يطلع لنا الزنجبيل ام لا. يلا ما طلعنا الزنجبيل. okay الشباب هيك ما بقى عنا الماسات، رح نضطر نشحن الماسات ونشغل الماستر كارد ونشوف. okay حبايبي يلا نقول بسم الله. الصراحة بلشت اعصب انا. تحياتنا للكل الحلوين. يلا نشحن جواهر، وصلنا الجواهر شباب، يلا نشحن شوية جواهر، نشحن 2266 الماس. معنا 2266 الماس، نقول بسم الله، نضرب وحدة لعيون، لعيون، لعيوني حبايبي، لعيوني الله يخليكم، لعيوني وحدة، لعيوني جوهرة مستطيل زنجبيل، مليح كثير مليح. يلا هي لعيون، يلا لنشوف، يلا let's go، let's go. قناع، بدنا قناع واحد بس. انا حاسس انه راح يجي قناع. قناع؟ ما في قناع. ما في قناع. حظ اضرب على البطاقات واحد واحد واحد. علوش اضرب بسرعة، سوي skip، بحضر و skip، skip، اضرب بحضر و skip. لا زنجبيل. هوبا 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 زنجبيل، زنجبيل. قلبي قلبي قلبي. شباب خلينا ندخل نشوف، نرجع نشوف. شباب ما اشحن، صدقوني اكون صريح معكم شباب، عليكم دائما صريح مع متابعينه حبايبي. شوفوا مثل ما انتم شايفين، عزيز شوف معي، لا تتركني مع هذا. شوف اكثر شيء وافضل شيء شباب اكون صريح معكم مثل كل مرة، كل الاسلحة لما يكون فيه ال damage والسرعة بيكون top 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 top. okay شباب الحلوين، خلينا نجيب هذا الاغلى واحد ونقول بسم الله. لا مبروك مبروك، مستطيلات، مستطيل زنجبيلات، مبروك عليك. الله يبارك بعمركم، عقبالكم حبايبي. طب انا بدي اشوف يا زلمة. بدك تشوف؟ راح تشوف. يلا تعال تعالوا شوفوا شباب شكل السلاح. شوفوا شكل السلاح شباب. اسطوري اسطوري كثير السلاح شباب عن جد. زنجبيل مستطيل مستحيل. تعال شوف طرزان، تعال شوف السلاح، تعال story، شو story انت عم تشوف من ال Discord. تعال طرزان، تعال شوف شكل السلاح، تعال يا قلبي، تعال شوف بسرعة. خف شو يا زلمة يخرب بيتك، علق التليفون، علق. ثواني اطلع ارجع. ثواني ثواني ثواني، ندخل نجربه الشباب، ندخل نجربه. عزيز تركنا وراح. okay عزيز بيشوفك على خير، خلينا نجرب. يلا يا شباب خلينا نجربه. اطلع اطلع اطلع، رح نجربه. لا لازم نجربه ب room علي. سوي ال room، سوي ال room، سوي ال room، سوي ال room، جرب علينا في ال room. عليكم بال room. زنجبيل وقف شوي، مستحيل. خلينا نجربه بالتدريبات شباب، نفس الشيء. لا سوي في ال room، نشوف فلمده على الخوذه قديش بدمج على الدرع. لك هذا وهذا. شوف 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 معلم، شوف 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 شوف، ركز معي ركز معي ركز معي ركز معي. انا بقول لك معلم، شوف معي، بحط له هاي، ركز معي ابو شريك، ركز معي. ها بحط له وحده ب silence او وحده هاي. شايف معي ابو شريك؟ طلع معي. شوف هذا معلم، بتضرب عليه، بتيجي لهون بتختار الدرع اللي عنده والخوذه اللي عنده معلم. okay لوز. هذا فيه silence، silence 10، لا بضرب 23 يعني، خلينا نقرب شوي، عشرات. okay نشيل ال silence، عشرات. هذا على الدرع 3 طبعا، بضرب بيكون هيك headshot اته 170. شوفوا 73 هون، شيء اسطوري. خلينا ندخل نجربه بالتدريبات شباب، نفس الشيء room ات ولا نفس ال room ات، نفس الشيء، بس سريع سريع حلو ما يشبه شيء. بس شباب ركزوا معي. وين شو هي؟ وقف شوي، طول بالك معلم، طول بالك معلم. wow wow لوز. بس كانوا عم يكتبوا انه بيعمل في شيء غريب ما فهمت بالسلاح. ها هذا الغالي فيه اشياء غريبة. دقيقة وريت الواحد نشوف بيطلع مين. ال damage تبعه يمكن. wow شو شباب السلاح، بس والله شكله سريع. هذا عم يتيم، خلينا نجرب على راسك. وقف شوي معلم. بس شفت شيء غريب رح نشوف شو هو. لما بيموت، شوف لما بيموت اللاعب، شوف كيف بيصير. شفت؟ okay ركز، انا راح اشرح لكم، طولوا بالكم. okay شباب حبايبي الكرام، كنا عم ندور، عم نبحث مع بعض ولل شو هي النوع الخاص اللي بالسلاح شباب. بحثنا مع بعض وشفنا، ركزوا معي شباب، لما نقتل هذا بيطلع اللون البنفسجي لما تقتل العدو، okay؟ بينما هذا شاب بيطلع اللون اصفر برتقالي، فهمتوا علي كيف؟ بينما هذا شوف بنفسجي، شايفين؟ هذا بيطلع بالبرتقالي، هاي المؤثرات فيها يعني لوز اللوز. حبايبنا الفرق بين هذا وهذا شباب تقريبا نفس الشيء شباب. بنصحكم يعني هذا فيه لا يعني عن جد شباب اللي عندكم اياه. والشيء الحلو بهذا شباب اللي فيه سرعة اعاده التحميل بس، ولكن هذا فيه مخزن اقل. هذا اللي جيت يحطوا له مخزن اصفر بيطلع وضعه لوز اللوز شباب. والشيء الحلو فيه كشكل شباب شيء كثير اسطوري، وعنده الشغلة هي المميزة شباب لما يطلع هي ال orange. okay حبايبي الكرام، بتشكر كل الاسطوريين اللي تابعنا التحقيق. حبيبي ستوري الله يخليك نسكر الفيديو عشان ننزله please. حبايبي الكرام هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم شباب. بتشكر كل اسطورة كان معنا وتابعنا حبايبنا الكرام. مثل ما وعدتكم الشباب، شوفوا فوق، مبروك اللي راح ياخذه. ها؟ قولوا مبروك علي ال M4. مبروك على، مبروك علي ال M4، مبروك على كل الحلوين راح ياخذهم. عن جد شكله اسطوري شباب الصراحة، اكون معكم، اكون صريح معكم. okay حبايبي بشوفكم على خير، بتمنى بكون اسطورة يا شباب. يفجر ابو اللايكات والتعليقات والمشاركات وتعطونا رايكم شباب بهذا المقطع، وبشوفكم على خير. سلامات شباب، bye bye، bye bye يا شباب.